Ah, veramente era bello, eh. C'è anche sotto. سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ واش اخباركم؟ كلشي بخير. اليوم غنجيبكم لواحد البلاصة زوينة غتبقاو تاكلوا ان شاء الله حتى تشبعوا. بلاصة ولا اروع هنا في جينوفا. هاد ال restaurant حدا برينيولي، قريبه بزاف. هي restaurant ديال سميتو كيحضروا فيها المأكولات. المهم انا غادي نخرج دابا نوريكم بلاصة فين وعاد باش نعاودو ندخلو. هانتوما كتوجد هنايا. المهم ها برينيولي، ها هو هنا المحطة ديال train برينيولي. كتاخدو كتنزلوا هنايا، قريبه ماشي شي حاجة بزاف. وال restaurant هي هذه. No, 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 vai tranquillo, va. Eccolo qua. كنتمنى تجيو تجربوا هاد البلاصة، راها زوينة بزاف وماكله زوينة ونقيه، وان شاء الله تعجبكم. دابا انا كنصور، جا عندي واحد قال لي ما تصوريش. قلت لي ما كنصورش، ما غنديركش نتايا. المهم ها البلاصة وها الطريق الشيها هي هادي. يلا هانتوما معايا تلف ندخلوا ان شاء الله. Oups. Allora, che posticino mi trovo? Sono due. هانتوما كتشوفوا البنات ال restaurant راها كبيرة بزاف، فيها واحد المساحة كبيرة، يعني ماشي شي حاجة اللي هي مضيقه. غتجيو ان شاء الله وغادي يعجبكم الحال، بالاخص الماكلة راه فيها بنينه وفيها جميع المأكولات. كيف ما كتشوفوا البنات هذا هو الطبق الاول اللي انايا تبارك الله. كيف ما كتشوفوا choussé تا هو بنين تبارك الله، زعما شوفوا. هذا الطبق الثاني، ها انتم الحوت والزويت داكشي يا سلام كيشهي. هنايا كاينه la pasta. Va bene così o volete ancora un più bellino? Va bene così per me. A me dammi una Per lui non lo so, darla da lui. Una porzione buona. Sei più simpatico. Sì, eh. Ah, grazie. A voi. Eccoci. Grazie. البنات انا تعمرت الكريشه وشبعت، عاد باش نط نوريكم اشنو كاين في الاطباق اللي كيوجدوا هنايا. والبنات انا سمحوا لي على التصوير لانني راه كل نهار فين ما كنقدرش نصور الناس، وال restaurant كانت عامرة رغم ان فيها الناس بزاف، ومول ال restaurant مسكين لا يصور ماشي مشكل. شكرا لهم من هذا المنظر، ولكن كتعرفوا الناس ملي كيكونوا واقفين كيبغيو ياكلوا تما ياكلوا ما غاديش تقدري تصوريهم. وانا درت لكم داكشي بالزربه باش تشوفوا حتى نتوما شنو كاين، تشوفوا الانواع ديال الماكلة. المهم هنا هذا راه حوت ما جربتوش حتى هو، بغيت نجربو ملي ندير لكم الجولة عجبني. درت شوية تا هو دقتو ضروري، الحاجة اللي كتعجبني كنبغي ناكلها راكم عارفين. هنا دايرين ravioli. Questo pasta ديال ravioli هي راه كاينه هنا. الانواع ديال الحوت اللي ب la sauce كاملين كيف ما كتشوفوا هنا، كلشي الانواع ديال الحوت ديال la sauce. هنايا الخضره مبخره بنينه. الناس اللي مشيتو جربوها حتى هي. دابا كاع الحاجة اللي ما دقتهاش انا كنعاود ندوق فيها. من جيت ندير لكم الجولة لقيت راسي عمرت عاوتاني. المهم هنا الحوت كله، هذوك الحوت ال frites، الحوت frites كاين اللي مقلي وكاين حتى الا بغيتو الحوت مشوي في الجهة الاخرى راه عندكم حق تاخذوا الحوت وتشويه. غير هما تكتبوا النمرة ديال الطابله ديالكم وتعطيوهم ليهم ويشويو لكم الحوت. فاش بهذيك النمرة غادي يجيبوا لكم الطباصل ديالكم حتى الطابله ديالكم. المهم هنا الانواع ديال الروز، ديال السباكيتي اللي حتى هي هزيت منها، بنينه بنينه بزاف. هنا كاع الانواع ديال les pâtes اللي عشاق les pâtes وداكشي. المهم هنايا داكشي ال croquettes، ديك المقرمشين، راكم عارفين شي حاجة مقرمشه بنينه راها بنينه. المهم هانتوما معايا غتشوفوا، وفي حق داكشي نقي وزوين وكولي تتشبعي. شوفوا انا شنو خديت، رانا كليت كي راني زدت. وهنا وختامها مسك كيف ما كتشوفوا. صافي انا شبعت، الحمد لله والشكر لله على نعمه اللي كيعطينا الله سبحانه وتعالى. وهاد الخريجه هذه كنتمناها لكم كاملين، كنتمنى لكم ان شاء الله تكونوا بخير وبالصحه والسلامة وطول العمر وباش كتمناو كاملين احبابي وصحابي وخوتي وكلشي. المهم هنا مشيت خديت شوية ال dessert. ال dessert هنا راه كاين على الاشكال والانواع اللي بغيتيها كاين موجود. كاين خدينا هاد ال dessert، خدينا شويه. انا les glaces ما قدرتش ناكل لان صافي ما بقاش فيه. الحمد لله. وسميتو كاين هنايا الحمد لله كاين هادشي ديال les crèmes وكاين الحلوى، كاين اي حاجة اللي بغيتيها راه كاينه. المهم خاصكم تجيو ان شاء الله وتشوفوا بعويناتكم باش تعرفوا داكشي شنو تشوفوا على الطبيعه. الا كان على الطبيعة غيكون خيار. المهم هانتوما معايا. المهم البنات الا جيتو ان شاء الله جربوا هاد الحلويات هادو اللي غادي نحط لهم. انا حطيت غير جوج بنان راهم باللوز، اللوز المر وفوق منهم la crème الطانه، راه بنان بزاف، حاولوا تجربوهم. واش غنقول لكم البنات، هنا غادي نخليكم تمتعوا معايا بهذه الجولة وغنمشي انا ناكل ال dessert ديالي. نتمنى لكم هذا الفيديو بالصحة والسلامة وطول العمر وباش كتمناو ان شاء الله، وخرجه ممتعة للجميع. المهم هانتوما معايا كملوا الفيديو الاخر وان شاء الله ديروا لي شي كيف ما قلت لكم، ديروا لي شي abonner ولا شي j'aime وتبارطاجيو مع صحابكم باش تعم الفكرة. bye bye.